تعالوا نعمل راتاتوي. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin, affaibli par. Hey everyone, أنا ليان واليوم رح أعلمكم كيف تعملوا وصفة الراتاتوي. مثل ما انتم بتعرفوا هذا الفيلم تبع هذا الفار اللي بصير طباخ، فاليوم رح نعمل هاي الوصفة وإن شاء الله تزبط معنا وتكون كتير حلوة. فيلا نبدأ. اوكي، فرح أورجيكم المكونات اللي لازم نستخدمها لهاي الوصفة. اوكي، فالمكونات اللي رح نستخدمها اليوم هي البيل بيبر، الفلفل الحلو، يمكن نستخدم 2 أو 1 حسب هسه قد بدنا نعمل كمية. وعندنا هون بندورة اللي بتيجي كبيرة عشان نقطعها، وباذنجان بس مش رح نستخدمهم كلهم، على الأغلب نستخدم بس 1. وعندنا هذا الكوسة اللي بيقولوا له بالإنجليزي زوكيني، فكمان رح نستخدم أو 2 أو 3 بس. وعندنا هون الريحان العايش، شايفين الحاي، فرح نستخدم منه شوي. وكمان عندنا ريحان مجفف للطعمة. وعندنا هون البقدونس المجفف كمان رح نستخدمه. عندنا بصلة 1، وعندنا هون البندورة اللي بتيجي ممعوسة، شايفين كيف، رح نستخدمها للصوص. وطبعا ما ننسى الملح والفلفل. اوكي، فاللي رح اعمله اول شي هو اني احمر الفلفل الحلو على الغاز. انتبهوا ما تعملوا هذا الاشي لحالكم بالبيت، اذا انتوا صغار اسألوا اهاليكم يساعدوكم فيه. بنخليهم ينشوا على النار لحتى يصير لونهم غامق ويتحمروا على الاخر. بعدين بنجيب حبة البتنجان، بنقطع الراس منها ونقطعها لشرائح كتير صغيرة مثل ما انتوا شايفين، وبنعمل كمية منها. بعدين بنحطهم على جنب. بعدين بنجيب الزوكيني اللي هو الكوسة، بننضفها بنغسلها وبنقطع لها كمان شرائح صغيرة مثل ما انتوا شايفين. ورجعنا للفلفل، امنع عن النار، حطيناه بجاط صغير، وإسا رح نغطيه لشوي من الوقت لحتى ياخد طعمة الجريلينج هاي اسمها ويصير زاكي. إسا رح نتركهم بعد ما غطيناهم شوي هيك يرتاحوا، عبين احنا ما نقطع الاشياء الثانية. اوكي، رجعنا للتقطيع، فحطينا الزوكيني على جنب وجبنا البندور نضفناها منيح، وإسا رح نقطعها لشرائح صغيرة كمان مثل ما انتو شايفين. وبالاخر كله بنحطه على جنب عبين ما نعمل الصوص. اوكي، فللصوص رح نبدأ بالاول انه نقطع بصل صغيرة، لننضفها بالاول ونقشرها. بعدين بنقطعها لمكعبات صغيرة لحتى نحطها للفرم عشان نفرمها. هي مثل ما انتوا شايفين بحطها بهاي البفرام وبخليهم يصيروا ناعمين. بحطهم بطنجرة على جنب عشان اسا بدنا نطبخهم. حطيت مثل ما انتوا شايفين تومي عليهم، وحطيت زيت، وإسا رح احطهم على النار ليتحمروا. اوكي، جبت البندورة اللي هي ممعوسة كراشت، فرح احطها إسا، افتحها واحطها على جنب. وبعدين بنروح للفلفل، فقمت عنه الغطاء وحطيت عليهم مي عشان يكون اسهل انه نقشرهن. مثل ما انتوا شايفين هيك بقيم هذا الاسود باصابعي انا عشان تصير الفلفل نظيفة. بنقطعها منيح لشرائح، بنضفها من جوا طبعا، وكمان اسا عشان بدنا نمعسها. فبعمل نفس الشي، بحطهم بالخلاط عندي وبطحنهن. طبعا بضيفهن على خليط البصل والثوم اللي حطيناه قبل، وبنضيف البندورة. فحطيت ريحان مجفف، وحطيت كمان بقدونس مجفف هي مثل ما انتوا شايفين. بعدين جبت الريحان الطازة وكمان حطيت شوي بالخليط لانه بعطي طعمة طيبة. فانا هيك يعني مزعتهم بايدي، ما فيش حاجة اتخرطوهن يعني، وحطيتهم على الخليط. وما ننسى انه نخلط الخليط تبعنا. طبعا اهم اشي البهارات، الملح، وحطينا كمان فلفل. هذا بحب انا ابرش فلفل لانه بعطي طعمها قوى. وبنخليه يطبخ، بس يخلص بنجيب صينية اللي بدنا نحط فيها الطبخة، وبنحط الصوص بقلبها، وبنفرده بطريقة متساوية على الصينية.
اوكي هسه بعد ما حطينا الصوص وقطعنا الخضروات، هسه اهم مرحله وهي تصفيه الخضروات بقلب الصينيه. اوكي فرح نبدا بالاول بنحط حبه باذنجان، بنبدا من الحبات الكبار، شايفين كيف كبير وبصغار، فبنبدا بالحبه الكبيره وبنحطها على الصوص على جنب. نفس الشي بنعمل مع الكوسه، ناخد حبه اللي هي عريضه شوي وبنحطها بعد الباذنجان. بعدين بناخد حبه بندوره كمان تكون عريضه وبنحطها بعد الكوسة، ومنضل نعمل هيك ليصير عنا صينية كامل. زي ما انتو شايفين صرت اعمل هيك كمية بايدي واحطهم بالصينية، ومنضل نعمل هيك لحتى تمتلي الصينية ويصير عنا طبخة كاملة. واخيرا اخر شقفة يا جماعة، بنحط اخر كم شقفة، وكتير كتير كتير اخد مني وقت بس كتير worth it كان. وما ننسى انه نحط شوية زيت زيتون عليهن عشان يعطي طعمة حلوة ولون حلو. مثل ما انتم شايفين فردت زيت الزيتون على كل الصينية وحطيتها بشكل متساوي عشان تتحمر بالشكل المنيح وتكون حلوة. وليكوا يا جماعة محلى النتيجة، قولوا هاي لوحة فنية مش طبخة. كتير كتير شكلها حلو مع انها اخدت وقت بس worth it. اوكي فغطيناها بغلاف الومنيوم ورح ندخلها الفرن لنص ساعة بالاول على درجة 180، بس اذا حسيتوا انه بده بعد الخضروات ما استوت خلوها لكمان نص ساعة. اوكي فغطينا الصينية وحطيناها لنص ساعة بالفرن، وبس تخلص النص ساعة من طولها بنكشفها وبنحطها كمان ربع ساعة. اوكي فمثل ما انتم شايفين هسه رح نكشفها عشان نحطها نرجعها على الفرن لكمان ربع ساعة تلت ساعة. فكتير شكلها حلو، يعني بتصدقوش قديه كان شكلها حلو. ورجعناها على الفرن لكمان ربع ساعة. مثل ما انتم شايفين هاي هي النتيجة، الاشي واو الصراحة. يعني انا متوقعتش اني اقدر اصل لهيك نتيجة، يعني بتقولوا هاي لوحة فنية مش طبخة، يعني كتير كان حلو. مثل ما انتم شايفين هاي هي النتيجة، طلع كتير شكله حلو واخذ كتير من الوقت بس كتير كانت حلوة النتيجة. فإسا رح ندوق الطبق اللي طلع معنا. فرح اخد ليكم هون اخذت الباذنجان، البندورة وكمان الزوكيني، فتعالوا ندوق. زاكي بنصحكم تجربوه. وبس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، وبتمنى انكم تجربوا الوصفة وتقولوا لي رايكم بالكومنتات. وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل فيديو جديد بنشره على القناة. حطوا لي لايك على الفيديو. بس باي.